Voilà، هادي toujours Diego Shad. هادي l'orange UV، فيها واحد 175 غرام هكذاك. هيا روح تجيبي، بسم الله. Les eaux troubles لازم نديرو une couleur un peu. Voilà، بسم الله. Leurre souple Diego Shad. الاوكيما يا حبيبي رضا، الاوكيما ازورس، الله غير بالراحة كاع يا ربي. La couleur orange. بدرو هادي في خاطرك يا بدرو، هلكتنا بالحجره تاعك يا بدرو، هلكتنا. او نجو كي ان شاء الله هنا نصفوها. انا كما بابا ان شاء الله غير الله اعلم. ستين ايوا جبتك ستين باداشا. اصبر تشوف، اصبر تشوف، اصبر اصبر تشوف صديقي. هاي دارت على طلق شوية، لا طلق. هاي شوف، هاي شوف، زيد فوت منه. Non contraire بالك. احكي بالكسبه تاعك منا. Non احكم تاعك بدل. Voilà مازالت ما يهمناش. اصبر اصبر اصبر. C'est bon. Voilà اي باديشا بديك وشاد. والله ما يحصل مليح، والله ما راه يحصل مليح. اي عمتي او très belle بادش. Voilà voilà leurre Diego Shad. والله غير à peine يا نبيل، حصله à peine على بالك. ما غير حصله à peine mais ça va ça va يالي. Voilà leurre Diego Shad orange UV très bien. قلت لك قلت لك قلت لك روح لهنا، انت تحوس على هادي. لازمك البوقه. هي اللي مضروب عليها الميرو. دوك نعطيك البوقه. ضرب ديك الخطرة بها. Oui دوك نعطيك البوقه. Voilà الفحله. L'animation تاع ال leurre. اطلق الحق ال fond و récupérer ب rythme stable، ماشي rapide وماشي lent، خليها تعوم.